اخبار هامة وعاجله. هلا الاعلامي الكبير اللي كلياتنا يعني بنعرفه، والله ما توقعت، انصدمت انا في الخبر هلا اللي وصلني، خصوصا بعد تحرير حماه، الحمد لله رب العالمين. ما بعرف شلون بدي احكي، بس شادي حلو يا رب. لقيت له صورة بالمطار ميزك هيك شال كازوز بارد، طار راح البرنامج. 1 زائد 1 تربح 1. راح والله يا حرام، حلب خسرتك. أهل حمص شلونكن راحي؟ حبيت بس أنكشكن، ما رح تصيروا من أصدقائنا؟ بدكم تصدقونا؟ نحن مصدقين. شو يا أبي؟ شو يا أمي؟ شو؟ خلصونا يا خيي، يلا تعالوا لعنا ونجي لعندكم.